حنا فرحانين بزاف هذا الفوز هذا، كنهديو هذا الفوز هذا للجماهير ديال الوداد كاملين، وتنشكرهم بزاف على التشجيع ديالهم والمسانده ديالهم. وانا فرحانة بزاف اول la coupe ليا مع الوداد، وكنشكر كاع les staffs، الادارة التقنية كاملة على المجهودات اللي قدموا لنا وعلى الامكانيات اللي داروا لينا. ومرة اخرى كنشكر الجمهور بزاف بزاف، وكنشكر صحاباتي، وديما وداد. ضروري الحمد لله دخلنا اننا دايرين في بالنا اننا خصنا نجيبوا هاد la coupe هادي، ماشي نكونوا في الماتشات نتقاتلوا في الاول في الاخر نجيو حتى la finale وما نديوش. واللعابات كاملين صحاباتي دوزو ماتش زوين، وكلشي تقاتلوا، كلشي عطا ما في جهدو. وكاينين البنات اللي دخلوا حتى هما عطاو ما في جهدهم وكملوا الماتش، وكنشكرهم بزاف بزاف. والحمد لله قدرنا اننا ننتصروا ونحصدوا هذا اللقب هذا اللي هو اول لقب ودادي. وكنبغي نهدي هذا الفوز هذا للجمهور الودادي والطاقم الطبي والتقني وجميع اللاعبات، وشكرا.